أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا إلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. ومتى في قلوبنا لِلَّذِينَ للذين رَبَّنَا انك رؤوف رحيم أشرك بك وأنا أعلم وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وانا اعلم واستغفرك لما لا اعلم اللهم اني اعوذ بك ان اشرك بك وانا اعلم وانا اعلم واستغفرك لما لا اعلم اللهم بارك لنا في رجب وشعبان رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان. رجب وشعبان وبلغنا رمضان اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وَبِالَّذِي خَلَقَ وَسَوَّى وَالرَّبَّنَا اغْفِرْ لِي وَلِوَالِدَيَّ وَلِلْمُؤْمِنِينَ يوم يقوم الحساب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي علي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك وأدخلني برحمتك برحمتك في عبادك الصالحين ربي اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا رب اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إني. أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن، وضلع الدين وغلبة الرجال اللهم من الهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبه الرجال